والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. نادى عليا مظهر العجائب تجده عونا لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بعظمتك يا الله وبنبوتك يا رسول الله وبولايتك يا علي يا علي يا علي. نادى عليا مظهر العجائب تجده عونا لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بعظمتك يا الله وبنبوتك يا رسول الله وبولايتك يا علي يا علي يا علي. نادى عليا مظهر العجائب تجده عونا لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بعظمتك يا الله وبنبوتك يا رسول الله وبولايتك يا علي يا علي يا علي. نادى عليا مظهر العجائب تجده عونا لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بعظمتك يا الله وبنبوتك يا رسول الله وبولايتك يا علي يا علي يا علي. نادى عليا مظهر العجائب تجد عونا لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بعظمتك يا الله وبنبوتك يا رسول الله وبولايتك يا علي يا علي يا علي. نادى عليا مظهر العجائب تجد عونا لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بعظمتك يا الله وبنبوتك يا رسول الله وبولايتك يا علي يا علي يا علي. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد صاحب تاج والمعراج والبراق والألم دافع البلاء والوباء والقحط والمرض والألم. اسمه مكتوب مرفوع مشروع منقوش في اللوح والقلم. سيد العرب والعجم جسمه مقدس معطر مطهر منور في البيت والهرم. شمس الضحى بدر الدجى صدر العلا كحف الورى مصباح الظلم جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم. والله عاصمه وجبريل خادمه والبراق مركبه والمعراج سفره وفوق سدرة المنتهى مقامه وقاب قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده والموجود ربه. سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين عزيز الغريبين رحمة للعالمين راحة العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين سراج السالكين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء واليتامى والمساكين. سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وسيلتنا إلى الله تعالى في الدارين صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين ورب المغربين جد الحسن والحسين. مولانا ومولى الثقلين أبي القاسم سيدنا محمد بن عبد الله نور من نور الله. يا أيها المشتاقون بنور جماله بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله وسلموا تسليما. كشف الدجى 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 بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله وسلموا تسليما. يا متين يا خبير يا الله يا حي يا قيوم يا متين يا خبير يا الله يا حي يا قيوم يا متين يا خبير يا الله يا حي يا قيوم يا متين يا خبير يا الله يا حي يا قيوم يا متين يا خبير يا الله يا حي يا قيوم يا متين يا خبير يا الله يا حي يا قيوم يا متين يا خبير يا الله يا حي يا قيوم
یا بدیع یا بدیع یا بدیع یا بدیع العجائب بالخیر یا بدیع یا بدیع یا بدیع یا بدیع یا بدیع العجائب بالخیر یا بدیع یا بدیع یا بدیع یا بدیع یا بدیع العجائب بالخیر یا بدیع یا بدیع یا بدیع یا بدیع یا بدیع العجائب بالخیر یا بدیع یا بدیع یا بدیع یا بدیع یا بدیع العجائب بالخیر یا بدیع یا بدیع یا بدیع یا بدیع یا بدیع العجائب بالخیر یا بدیع یا بدیع یا بدیع یا بدیع یا بدیع العجائب بالخیر یا بدیع وَإِذَا بَطَشْتُمْ بَطَشْتُمْ جَبَّارِينَ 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 يا قاهر ذو البطش الشديد ينطلج لا يطاق انتقام يا قاهر يا قهار تقهرت بالقهر والقهر في قهرك يا قهار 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 يا قابض اقبض جميع طلات زند وفرج سحر عاطب بحق يا قابض يا قابض يا قابض الوها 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 العجل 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 الساعة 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 اللهم صل على سيدنا مولانا محمد النبي المبعوث إلى الجن والإنس والأسود والأحمر فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم يا طه صلى الله تعالى عليه وسلم حسبنا الله ونعم الوكيل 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 لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين سلام قولا من رب الرحيم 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 مسلمة لا شية فيها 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 إن كيدي متين ما جئتم به السحر
إن الله سيبطله ولا يفلح الساحر حيث أتى إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا إن كيدي متين ما جئتم به السحر إن الله سيبطله ولا يفلح الساحر حيث أتى إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا إن كيدي متين ما جئتم به السحر إن الله سيبطله ولا يفلح الساحر حيث أتى إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا إن كيدي متين ما جئتم به السحر إن الله سيبطله ولا يفلح الساحر حيث أتى إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا إن كيدي متين ما جئتم به السحر إن الله سيبطله ولا يفلح الساحر حيث أتى إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا إن كيدي متين ما جئتم به السحر إن الله سيبطله ولا يفلح الساحر حيث أتى إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا نادي عليا مظهر العجائب تجده عونا لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بعظمتك يا الله وبنبوتك يا رسول الله وبولايتك يا علي يا علي يا علي نادي عليا مظهر العجائب تجد عونا لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بعظمتك يا الله وبنبوتك يا رسول الله وبولايتك يا علي يا علي يا علي نادي عليا مظهر العجائب تجد عونا لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بعظمتك يا الله وبنبوتك يا رسول الله وبولايتك يا علي يا علي يا علي نادي عليا مظهر العجائب تجده عونا لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بعظمتك يا الله وبنبوتك يا رسول الله وبولايتك يا علي يا علي يا علي نادي عليا مظهر العجائب تجده عونا لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بعظمتك يا الله وبنبوتك يا رسول الله وبولايتك يا علي يا علي يا علي نادي عليا مظهر العجائب تجده عونا لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بعظمتك يا الله وبنبوتك يا رسول الله وبولايتك يا علي يا علي يا علي کاف ہا یا عین صاد کفایتنا حامیم عین سین قاف حمایتنا کاف ہا یا عین صاد کفایتنا حامیم عین سین قاف حمایتنا کاف ہا یا عین صاد کفایتنا حامیم عین سین قاف حمایتنا کاف ہا یا عین صاد کفایتنا حامیم عین سین قاف حمایتنا کاف ہا یا عین صاد کفایتنا حامیم عین سین قاف حمایتنا کاف ہا یا عین صاد کفایتنا حامیم عین سین قاف حمایتنا کاف ہا یا عین صاد کفایتنا حامیم عین سین قاف حمایتنا ستر العرش مزبول علینا وعین اللہ ناظرة الینا وبحول اللہ لا يقدر احد علینا وبحول اللہ لا يقدر احد علینا وبحول اللہ لا يقدر احد علینا واللہ من ورائہ محیط بل هو قرآن مجید فی لوح محفوظ واللہ خیر حافظا وهو ارحم الراحمین ان ولی اللہ الذی نزل الكتاب وهو يتولى الصالحین اللہ اکبر اللہ اکبر اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ حی علی الصلاة حی علی الصلاة حی علی الفلاح حی علی الفلاح
إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان وهم مقمحون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان وهم مقمحون وجعلناها رجوما للشياطين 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 عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران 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 أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن يدعو مع الله إلها آخر لا برهان له فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن يدعو مع الله إلها آخر لا برهان له فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض ما ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم ولا يؤوده حفظهما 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 كفاك ربك كم يكفيك واقفة كفكاهها ككمين كان من لك تجر كرن ككر الكر في كبد تحكي مشكشكة كلفل كلك كفا ما بي كفاك الكافي قربته يا كوكبا كان يحكي كوكب الفلك كفاك ربك كم يكفيك واقفة كفكاهها ككمين كان من لك تجر كرن ككر الكر في كبد تحكي مشكشكة كلفل كلك كفا ما بي كفاك الكافي قربته يا كوكبا كان يحكي كوكب الفلك كفاك ربك كم يكفيك واقفة كفكاهها ككمين كان من لك تجر كرن ككر الكر في كبد تحكي مشكشكة كلفل كلك كفا ما بي كفاك الكافي قربته يا كوكبا كان يحكي كوكب الفلك كفاك ربك كم يكفيك واقفة كفكاهها ككمين كان من لك تجر كرن ككر الكر في كبد تحكي مشكشكة كلفل كلك كفا ما بي كفاك الكافي قربته يا كوكبا كان يحكي كوكب الفلك كفاك ربك كم يكفيك واقفة كفكاهها ككمين كان من لك تجر كرن ككر الكر في كبد تحكي مشكشكة كلفل كلك كفا ما بي كفاك الكافي قربته يا كوكبا كان يحكي كوكب الفلك كفاك ربك كم يكفيك واقفة كفكاهها ككمين كان من لك تجر كرن ككر الكر في كبد تحكي مشكشكة كلفل كلك كفا ما بي كفاك الكافي قربته يا كوكبا كان يحكي كوكب الفلك كفاك ربك كم يكفيك واقفة
كفكامها ككمين كان من لك كي تكر كرن ككر كرفي كبدين تحكي مشكك كرن كلفل كلك كي كفاما بي كفاك الكافي قربته يا كوكب كان يحكي كوكب الفلك اللهم صل على سيدنا مولانا محمد صاحب التاج والمعراج اللهم صل على سيدنا مولانا محمد النبي المبعوث إلى الجن والإنس والأسود والأحمد فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم يا طه صلى الله عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا وأنا ظننا أن لن تقول الإنس والجن على الله كذبا. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا وأنا ظننا أن لن تقول الإنس والجن على الله كذبا. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد وآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا وأنا ظننا أن لن تقول الإنس والجن على الله كذبا. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا
آمنا به ولن نشرك بربنا أحدا وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا وأنا ظننا أن لن تقول الإنس والجن على الله كذبا قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا وأنا ظننا أن لن تقول الإنس والجن على الله كذبا إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا لابثين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا إنهم كانوا لا يرجون حسابا وكذبوا بآياتنا كذابا وكل شيء أحصيناه كتابا فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا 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 إن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان إن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان إن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان إن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان إن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان إن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان خذوهم واقتلوهم حيث ثقفتموهم وجاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم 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 فاضربوا فوق الأعناق واغلظ عليهم فاضربوا فوق الأعناق واغلظ عليهم فاضربوا فوق الأعناق واغلظ عليهم خذوهم واقتلوهم حيث ثقفتموهم وجاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون وتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن يدعو مع الله إلها آخر لا برهان له فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين نادي عليا مظهر العجائب تجد عونا لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بعظمتك يا الله وبنبوتك يا رسول الله وبولايتك يا علي يا علي يا علي نادي عليا مظهر العجائب تجد عونا لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بعظمتك يا الله وبنبوتك يا رسول الله وبولايتك يا علي يا علي يا علي نادي عليا مظهر العجائب تجد عونا لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بعظمتك يا الله وبنبوتك يا رسول الله وبولايتك يا علي يا علي يا علي نادي عليا مظهر العجائب تجد عونا لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بعظمتك يا الله وبنبوتك يا رسول الله وبولايتك يا علي يا علي يا علي نادي عليا مظهر العجائب تجد عونا لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بعظمتك يا الله
وبنبوتك يا رسول الله وبولايتك يا علي يا علي يا علي نال عليا مظهر العجائب تجد عونا لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بعظمتك يا الله وبنبوتك يا رسول الله وبولايتك يا علي يا علي يا علي نال عليا مظهر العجائب تجد عونا لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بعظمتك يا الله وبنبوتك يا رسول الله وبولايتك يا علي يا علي يا علي نال عليا مظهر العجائب تجد عونا لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بعظمتك يا الله وبنبوتك يا رسول الله وبولايتك يا علي يا علي يا علي نال عليا مظهر العجائب تجد عونا لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بعظمتك يا الله وبنبوتك يا رسول الله وبولايتك يا علي يا علي يا علي نال عليا مظهر العجائب تجد عونا لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بعظمتك يا الله وبنبوتك يا رسول الله وبولايتك يا علي يا علي يا علي نال عليا مظهر العجائب تجد عونا لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بعظمتك يا الله وبنبوتك يا رسول الله وبولايتك يا علي يا علي يا علي نال عليا مظهر العجائب تجد عونا لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بعظمتك يا الله وبنبوتك يا رسول الله وبولايتك يا علي يا علي يا علي نال عليا مظهر العجائب تجد عونا لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بعظمتك يا الله وبنبوتك يا رسول الله وبولايتك يا علي يا علي يا علي نال عليا مظهر العجائب تجد عونا لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بعظمتك يا الله وبنبوتك يا رسول الله وبولايتك يا علي يا علي يا علي نال عليا مظهر العجائب تجد عونا لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بعظمتك يا الله وبنبوتك يا رسول الله وبولايتك يا علي يا علي يا علي سلام قولا من رب رحيم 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 مسلمة لا شية فيها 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 يا سلام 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 الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله